أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي لجميع الأخوان، تحية لجميع المتتبعين والمتتبعات اللي دائما مواكبين معنا الجديد. المهم الأخوان، في الفيديو هذا إن شاء الله يا ربي جيت عن نجمع البيض إن شاء الله بإذن الله. غندخلوا على الفيوم الذهبي الأخوان، غنجمع البيض الأخوان وغنعمر واحد الفقاصة وغنشارك معكم طريقة التفقيس إن شاء الله يا ربي. وخليكم معنا الأخوان تشوفوا الحصيلة ديال البيض اليوم إن شاء الله يا ربي. كما كتشوفوا اللهم بارك الاخوان، هنايا الفيومي الفضي وهنايا الفيومي الذهبي اللهم بارك. الحصيله ديال البيض اللهم بارك الاخوان. دابا الاخوان خصني البيض باش دابا غاشي الجوج ديال جوج مساء. خاصني واحد شي حاجه ديال البيض باش نكمل التعميره ديال الفقاصه باذن الله. وجيت نجمع البيض ونشارك معكم هذا الفيديو، خليكم معنا. جبنا السطل الاخوان، نورمالمون كنجمع البيض في الكرتون، ولكن الاخوان حكم عندي التصوير ضروري خصني ندير السطل باش ما يتهرش البيض، لان ما عندي كي ندير نشد الكرتون ونصور معكم فيديو. خليكم معنا الاخوان، وغنجوزو عند الفيومي الذهبي وغنجوزو عند الفضي ان شاء الله باذن الله. الفضي هو هذا الاخوان في الجهه الاخرى كما كتشوفوا اللهم بارك. السلعه اللهم بارك، الطراساج. خليكم معنا الاخوان، غنجمعوا البيض ان شاء الله يا ربي وغنوريكم الفيومي الذهبي، الفيومي الفضي والدجاج الاردني والخليط السلالات باذن الله. غندوزو على الدجاج كامل ان شاء الله، نجمعوا البيض. خليكم معنا وتبعوا الفيديو، وما نساوناش بلي لايك ديالكم والتعاليق ديالكم الاخوان باش كتحفزونا باش دائما كنشارك معكم الجديد. المهم خليكم معنا وتبعوا الفيديو الاخير. كما كتشوفوا الاخوان هذا هو البيض اللهم بارك، الفيومي الذهبي. بالنسبه لهذا الفيومي الذهبي الاخوان، العتوقات هذو اغلبيه فيهم ديال العتوقات يلا بداو يعني في الانتاج ديال البيض. اغلبيه كما كتشوفوا هذه مازال البيض ديالها كما كتشوفوا الاخوان. هذه يلا العتوقه باديه في الانتاج ديال البيض. اما العتوقه اللي كبيره كما كتشوفوا اللهم بارك، البيضه ديالها في الحجم جيد. وغنبداو ان شاء الله باذن الله نجمعوا البيض كما كتشوفوا معنا بلا ما نحسبوا الاخوان. كنلقى مشكله الاخوان في التصوير، يعني بالنسبه ما كيكون كنصور معكم فيديو باش نشارك معكم فيديو. نجوزو المكان الاخر الاخوان ديال الفيومي الذهبي. شوفوا اللهم بارك، حصيله جيده. بالنسبه للاخوان اللي كيعانيوا من المشاكل في الانتاجيه ديال البيض، راه مشارك معكم فيديو الاخوان، راه مشارك فيديوهات اللي رافع الانتاجيه والحفاظ على الانتاجيه. راه الدجاج البيض الاخوان راه خاص ضروري طريقه احترافيه باش تبقى محافظ على الانتاجيه ديال البيض. راه كاين بزاف ديال الاخوان يعني دايرين المشروع ديال الدجاج. والله الا في الصراحه الاخوان، هذا الفيديو هذا ديما كنذكر فيه المساله هذه. كنعرف اخوان يعني دايرين مشروع ديال الدجاج وكيعانيو من الانتاج ديال البيض، لان ضعف الخبره راه مشكل كبير. والدجاج الاخوان راه كيحتاج واحد الرعايه والمراقبه دائما. كما كتشوفوا الاخوان هنا هذا بيض في الارض اللهم بارك. كما كتشوفوا هذا البيض ديال الفيومي الذهبي الاخوان راه مازال ما بداش يبيض القطع كامل اللي ديال الفيومي الذهبي، قليل فقط. دابا غنجوزو عند الاردني والخليط السلالات ومن بعد الفيومي الفضي ان شاء الله باذن الله. الفيومي الذهبي الاخوان. دابا الدجاج الاخوان كل مره القطيع كنفتح له يخرج للمسرح، الضرب فيه التهويه ويتشمش على حسب، ماشي دائما، بيوم النهار ديال الفيومي الفضي ويوم ديال الفيومي الذهبي. وبعد خليط السلالات يكون نهار كنطلق الدجاج، لان الدجاج الاخوان ما كنطلقوش للمسرح يوميا. بالنسبه للاخوان اللي عندهم كيقولوا المسرح، هذا الاردني الاخوان غندخلوا على الدجاج الاردني باذن الله. هذا الدجاج الاردني الاخوان احسن الدجاج بالنسبه لي انا، كنعتبره احسن الدجاج في الانتاجيه ديال البيض هو هذا الدجاج هذا الاخوان، الدجاج الاردني. غنشوفوا الانتاجيه الاخوان كما كتشوفوا اللهم بارك.
كما كتشوفوا الاخوان راه باقي الوقت، باقي الدجاج كيبيضوا، وما كاينش شي دجاجات اللي عندنا منه بزاف اللي هو الدجاج الاردني محافظ عليه بالسلاله حره بوحدو الاخوان. باش كان ان شاء الله يا ربي ناوي غنخدم به في الخليط هذا الاخوان ديال السلالات، لانه من احسن الدجاج في الانتاج ديال البيض، وحتى البيض ديالو جيد كما كتشوفوا الانتاجيه ديالو من الاخوان. حيت الاخوان انا غنخلط كل شيء، لان انا غندخلو في التفقيصه وحده، لان التفقيصه ان شاء الله باذن الله عاد تكون يعني القاطع ديالي ان شاء الله يا ربي ما تتباعش. كاين تفقيصات غيتباعوا، ولكن التفقيصه هذه باذن الله عاد دايره بروغرام باش غنخليها داير فيها خليط السلالات وداير الاردني. دابا الاخوان غنجوزو عاد خليط السلالات باذن الله. المهم الاخوان الخليط السلالات هو هذا اللهم بارك. كما كتشوفوا عندنا الاسترالوب، كاين العاد الثقات اللي يلاه بداو، كاين ايزابروان، كاين لي جار، كاين الدجاج الفرنسي، وكاين ايزابروان، وكاين الاسترالوب الحر السلاله الحره الاخوان اللهم بارك. كما كتشوفوا معنا هذا الديك الاخوان. دابا ندوزو نشوفوا الحصيله الاخوان. هذا لاجور الابيض الاخوان كما كتشوفوا، والباقي الاسترالوب. كاين بزاف ديال السلالات عندنا، كل الدجاجات عندنا منهم واحد القدر كما كتشوفوا الاخوان. هذا هو البيض ديال خليط السلالات. هذا الخليط ان شاء الله يا ربي ناويين نخدموا عليه، يعني بيض ولحم باذن الله كما كتشوفوا اللهم بارك. ندوزو الاخوان المكان الاخر. بالنسبه للاخوان بالنسبه للبياضات، انا هاد البيدو ديال 30 لتر كنفضلوا في الانسان يستعملوا كبياضات رائعين الاخوان. كنستعملهم انا، ومازال ان شاء الله يا ربي غنحيد جميع اللوازم ديال البيض، الكراب، اي حاجه، وغنخدم بهذه الطريقه هذه. البيض الاخوان اللهم بارك، بيض جيد. بالنسبه للاخوان اللي عندهم واحد التخوف من المشروع ديال الدجاج، راه ما عنده لاش يكون عنده واحد التخوف. راه المشروع الدجاج مربح الاخوان. راه على البيض استهلاك دابا داير 2 درهم ونص، يعني راه الارباح الدجاج راه فيه الارباح الاخوان. راه اهم حاجه شنو هي خصك تخدم بواحد الطريقه احترافيه. راه الاخوان اللي عندهم واحد الفكره على المشروع ديال الدجاج غلطه، كنحاول يحاول اللي كتفرج في الفيديو يحاول يبدل الفكره ديالو ويخدم بالطرق احترافيه. خلينا من الدجاج البلدي، خدم بالسلالات الاخوان، وعاد تكون ان شاء الله المردوديه جيده. ونجوزو على الفيومي الفضي باذن الله الاخوان. غنمشيو على الفيومي الفضي. اللهم بارك الاخوان. كما كتشوفوا معنا الاخوان الفيومي الذهبي اللهم بارك هو اللي خارج للمسرح دابا. النوبه ديالو يعني الدجاج كل سلاله كنفتح لها يوم واحد ساعتين الاخوان تخرج للمسرح فقط تضرب فيها الشمس، يعني خصوصا الاخوان في الايامات هذه، في الوقت هذا اللي كيمر دابا كتمر واحد الامراض كثيره، واحد الامراض فيروسيه منتقله اللي كثيره بزاف. يعني الدجاج المسرح كيجي منه على المرض، كيلتقط الامراض، خصوصا لك المكان ديال الدجاج قريب من الساكنه. المهم الاخوان نخليكم معنا الحصيله اللي جمعنا من خليط السلالات ومن الفيومي الذهبي ومن الاردني هي هذه. ودابا ندوزو على الفيومي الفضي باذن الله. الدجاج كيعجبو بالنسبه للاخوان الدجاج كيخرج يتشمش يعني في الطبيعه. المسرح اللهم بارك. وخليكم معنا نجوزو على الفيومي الفضي الاخوان. المهم الاخوان على بركه الله
نجيو عند الفيومي الفضي، قطيع ديالنا ديال الفيومي الفضي. واخا الاخوان هذا راه ما كيخرجوش للمسرح كما كتشوفوا، انا دائما كنشارك معكم الطرق ديال الاعلاف البديله بالنسبه للشاعر او الفصه، يعني واخا ما كيخرجوش للمسرح كنعطيها لهم داخل المكان ديالهم وكياكلوها الاخوان. يمكن لك تحشى وتجيبها لهم من داخل المكان ديالهم، لان الاعلاف الخضراء كتعالف بزاف، كتعاون بزاف للدجاج، كتعاون بزاف للتكلفه ديال الاعلاف. المهم الاخوان الفيومي الفضي هو هذا، اكثريه الدجاج باقي بارك اللهم بارك. كنتمنى من الاخوان يعني اي واحد شاف الفيديو يسمي الله ودعي لنا بالبركه، ودعي لنا الله يجيب التيسير للجميع. اي واحد يعني مقبل على المشروع ديال الدجاج او لا اي مشروع، الله يسر الجميع، هذه اهم حاجه. وحنا المعلومات هذه راه كنشاركوها مع الاخوان، المعلومات هذه كنشاركوها مع الاخوان باش كلشي يستافد. اللهم بارك. البيض ديال الفيومي الفضي بالنسبه للاخوان اللي كيقول لك البيض ديال الفيومي صغير الحجم، راه الاخوان البيض الفيومي راه ما صغير الحجم ما والو، عادي جيد. المهم كاع نجمعوا ان شاء الله. كتشوفوا اللهم بارك اخوان. والجهه الاخرى اللهم بارك. بالنسبه للاخوان يعني راه ديما كنقول لكم الاخوان التركيبه الاعلاف اللي كنعطيها لكم دائما نخدم بها، راه تبع الطريقه هذه وعاد كل انتاجيه، لان الدجاج الاخوان كيحتاج يعني واحد التركيبه ديال الاعلاف اللي عاد خدم بها، تكون غنيه بالكالسيوم، املاح معدنيه، الفيتامينات، البروتينات، يكون التغذيه متوازنه باش كتكون الانتاجيه جيده. وراه الاخوان راه شحال من الاخوان يعني كيبقاو هذه الاخوان راه هذه عاي بيضه خاسره، هذه ما يعني هذه ما صلحاشي. شوفوا هذا ما اللهم بارك. الفيديو الاخوان راه كنشاركو معكم فقط توليعي فقط مع الاخوان، والفيديو ان شاء الله يا رب اللي غنشاركو معكم هو الطرق ديال التفقيس، هو اللي مهم. بزاف ديال الاخوان كيسولوني على الطرق ديال التفقيس، والدجاج راه مازال كيبيض الاخوان. الدجاج عضني هذه هذه فيها البيضه الاخوان، دابا فيها البيضه يعني ما بغاتش الاخر، هي خرجت باغا تدخل تحت البيض. دابا البيضه هذه تا هي بالنسبه البيض اللهم بارك الاخوان. بالنسبه للاخوان اللي كيقول لك فيومي الفضي، يعني فيومي الفضي عنيد، فيومي الفضي الاخوان راه خص على المعامله مع الدجاج والمقاربه. راه الدجاج ما عنيف ما والو، الدجاج جيد، وانا من محب ديال الدجاج الفيومي، من العشاق ديالو، من احسن الدجاج بالنسبه لي هو الدجاج الفيومي الاخوان. بالنسبه للانتاجيه ديال البيض احسن دجاج هو الدجاج الفيومي. وبالنسبه للمناعه الاخوان حتى المناعه من احسن الدجاج هو الدجاج الفيومي في المناعه. المهم الاخوان انا الحصيله ديال البيض هذه جمعتها باذن الله، غندخل باش ندخل باش نعمر واحد الفقاصه اللي بقى خصني شي حاجه ديال البيض باش نعمر واحد الفقاصه باذن الله. اما الدجاج راه مازال كيبيض الاخوان، دابا هاتي الدجاج كامل رجع يبيض، الدجاج راه باقي دابا الجوج الاخوان كيبقى يبيض حتى ل5 د العشيه. المهم الاخوان خليكم معنا ان شاء الله يا ربي، مازال غنشارك معكم الطريقه ديال غندخل البيض الفقاصه باذن الله العلي العظيم. والحصيله البيض ديالنا اللهم بارك راه هي هذه الاخوان، الجويجات ديالنا هما هادو. بالنسبه للدجاج الاخوان كننصح الاخوان يعني راه ماشي الفايده في الكثره ديال الدجاج، الفايده في الانتاجيه. راه يكون انا عندي 100 دجاجه
وانت عندك 600 دجاجه ويكون عندي الانتاجيه احسن منك، لان كنخدم باحترافيه والسلعه نقيه. وتحياتي للجميع، وخليكم معنا نشاركوا معكم ما عند دخل البيض الفقاصه باذن الله.